لقد مر زمن طويل. It's been a long time. لقد مر زمن طويل. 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 It's been a long time. لقد مر زمن طويل. لست فخورا بهذا. I'm not proud of it. لست فخورا بهذا. لست فخورا بهذا. لست فخورا بهذا. لست فخورا بهذا. I'm not proud of it. لست فخورا بهذا. لا أستطيع الشرح الآن. I can't explain now. لا أستطيع الشرح الآن. لا أستطيع الشرح الآن. لا أستطيع الشرح الآن. لا أستطيع الشرح الآن. I can't explain now. لا أستطيع الشرح الآن. أعتقد أنك محق. I think you're right. أعتقد أنك محق. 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 I think you're right. أعتقد أنك محق. أشك في ذلك. I doubt that. أشك في ذلك. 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 I doubt that. أشك في ذلك. لقد قمت بعمل رائع. You have done great. لقد قمت بعمل رائع. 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 You have done great. لقد قمت بعمل رائع. سأشتاق إليك. I'll miss you. سأشتاق إليك. سأشتاق إليك. سأشتاق إليك. سأشتاق إليك. I'll miss you.
سأشتاق إليك. لنفعل ذلك. Let's do it. لنفعل ذلك. لنفعل ذلك. لنفعل ذلك. لنفعل ذلك. Let's do it. لنفعل ذلك. كيف عرفت ذلك؟ How did you know that? كيف عرفت ذلك؟ كيف عرفت ذلك؟ كيف عرفت ذلك؟ كيف عرفت ذلك؟ How did you know that? كيف عرفت ذلك؟ كيف عرفت ذلك؟ لقد اتخذت القرار الصائب. You made the right decision. لقد اتخذت القرار الصائب. لقد اتخذت القرار الصائب. لقد اتخذت القرار الصائب. لقد اتخذت القرار الصائب. You made the right decision. لقد اتخذت القرار الصائب. لقد تخطيت الحدود. You crossed the line. لقد تخطيت الحدود. لقد تخطيت الحدود. لقد تخطيت الحدود. لقد تخطيت الحدود. You crossed the line. لقد تخطيت الحدود. لم أعد أحتمل هذا. I can't take it anymore. لم أعد أحتمل هذا. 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 I can't take it anymore. لم أعد أحتمل هذا. لا تتحداني. لا تتحديني. Don't challenge me. لا تتحداني. For a man. لا تتحديني. For a woman. لا تتحداني. لا تتحديني. Don't challenge me. لا تتحداني. لا تتحديني. هل أنت سعيد الآن؟ Are you happy now? هل أنت سعيد الآن؟ هل أنت سعيد الآن؟ هل أنت سعيد الآن؟ هل أنت سعيد الآن؟ Are you happy now? هل أنت سعيد الآن؟ أنت متواضع جدا. You're so humble. أنت
متواضع جدا. أنت متواضع جدا. أنت متواضع جدا. أنت متواضع جدا. You are so humble. أنت متواضع جدا. لا يزال لدينا الكثير لنفعله. We still have a lot to do. لا يزال لدينا الكثير لنفعله. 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 We still have a lot to do. لا يزال لدينا الكثير لنفعله. لما أنت متردد؟ Why are you hesitating? لما أنت متردد؟ لما أنت متردد؟ لما أنت متردد؟ لما أنت متردد؟ Why are you hesitating? لما أنت متردد؟ لن تندم على هذا. You won't regret it. لن تندم على هذا. لن تندم على هذا. لن تندم على هذا. لن تندم على هذا. You won't regret it. لن تندم على هذا.